نديروها هكا رقيق باش يلبس دغيا، باش ما يبقاش. حتى ملي كنديروه في الفران كنديرو نفس المشكل، هذا هو القص اللي كنديرو حتى في الفران. تبارك الله عليكم. وتبارك الله عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، مرحبا. دايرة اللوحة ها هي على مكان قص، هذه اللي كنقص عليها القزبر ونقص عليها حاجة ديال الكوزينة، عليها راني نقص الخبز. لو كان كاملة يابسة، لو كان يابس كامل ساهل نقص هكا، كيموت فيه، يفوت فيه الموس كيجري. لكن هكا راه عاد لا، عاد راتب دابا، هذا يبستو البارح واليوم راه ما يبسش، حيت جبتو من الفران طريق. راتب عاد لبستو البارح واليوم هو عاد راتب. اهو شحال قصيت غير دابا، شحال قصيت وراه باقي لي عاد شحال، عاد باقي لي وفين قدامي عاد معرم، هذا كنت قصيته الصباح. المهم نقول لكم هي هذه، السلام عليكم. راني نكمل انا التقطاع، ولكن الفيديو هنا وصل وخلاص باش ما نكثرش فيه. اللوحة اللي كنقص عليها، الموس اللي كنقص عليه عاود. تبارك الله عليكم، اللهم بارك. ديروا به فيديو، سبحان الله العظيم. السلام عليكم.